يعطيكم ألف عافية يا رب. وصفتنا لليوم هي استرجانوف الدجاج على طريقتي وبالبهارات اللي أنا كتير بحبها بهاي الوصفة. هاي الوصفة زيادة علي عن كل مرة، زيادة علي البطاطا المقلية نص قلية أو بدكم تسلقوها نص سلقة، شي بعود إلكن، وزيادة علي الذرة، وإذا بدكم بدال الذرة كمان فيكم تحطوا الجزر. الخضروات بهاي الأكلة هذا الشي يعني اللي بتحبوه انتو، يعني المتوفر عندكم. أهم شي بهالأكلة هي الكريمة والفروج والفليفلي، والباقي كله اختياري، والبهارات كمان حسب انتو ما بتحبوا النكهات. رح نبدأ معكم نشوح الفروج والبصلة، ويعطينا الفروج استواء 3/4% من الاستواء اللون الأبيض. منضيف الفليفلة الملونة، ومنضيف الذرة، ومنضيف البهارات، رشة كزبرة، رشة 7 بهارات، رشة بهار أسود. وأهم شي بهالوصفة أنا كتير بحب نكهة رشة جوزة الطيب مدقوق، وظرف ماجي، بدكن بودرة بدكن ظرف ماجي عادي، وزنجبيل رشة، وكركم رشة، وكاري، وهيك إن شاء الله البهارات. إذا نسيت شي بالوصفة مكتوب، بتدوقوا الملح وبتزبطوها، وتوم بودرة كمان ما تنسوا. ومنهديها على نار لتطلع ميتها ويستوى الفروج استواء كامل. منهديها لمدة 10 دقايق. بنكون هون مجهزين الكريمة، الكريمة تكون بدرجة حرارة الغرفة، ومنحط البطاطا ومننزل الكريمة، وبتتركوها بتشيلوا الغطا، بتتركوها تتعقد على النار لمدة 10 دقايق، وبتدوقوا ملحها، وبتقدموها بصحن التقديم، وبتقدموها جنب رز بشعرية أو رز أصفر.